شو بك؟ ما بقى تمزح معي. يلا بسيطة بنات، اطلعوا على الصف. ليه عصبتي؟ كتير مهضوم. بونجوريك. بسيطة، شو الفرجة بمصاري؟ ليه مشنجة؟ رخي أعصابك، بسيطة. مش بسيطة، صار وقت القانون يحمي من التحرش الجنسي.